راجعون. كنطلبوا الله يرحم هاد الدريه اختنا نورا، الله يجعل ربي يرحمها ويرحم اي رجاوي اللي توفاو قبل. وكنعطي تعازينا الحارة للجماهير الرجاويه، وخاصة الام ديالها والاب ديالها، الله يرحمهم والله يغفر لنا ولها، الله يجعل ربي يعطيهم الصبر والسلوان. هادشي اللي نطلبوا لهم. ومن ناحية كيفاش ماتت او كيفاش، انا ما كنتش في ال terrain، غير تبعت. انا ال terrain évité تو شحال هادي، بعدت من ال terrain. من ولا كيبان ليا ناس كتدخل بسيوف ال terrain، هذوك ماشي جماهير رجاويه او وداديه، هذوك كيكونوا شفاره، ماشي من جماهير ديال الرجاء او الوداد. ولا هادشي ماشي غير في الرجاء والوداد، كيوقع هادشي في اي مقابله. انا ضد هذه الفكره. من اللي كتحمل مسؤولية كازا ايفنت، كازا ايفنت هي اللي كتحمل المسؤوليه، ما غنردوش. انا ماشي لماق ولا الحاسي الكابا كما نقولوها بالعربية الفصحى، ولا نقولوها نيشان. انا الامن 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 بزاف كثير عليه. ذاك الجمهور اشنو غيدير؟ خصنا حنا نطوروا راسنا. الامن ماشي هو تسنى حنا هو يسيرنا، حنا نديروا النظام وما غيبان لنا حنا النظام. هذاك الامن هو غيسرح لك الطريق فين تدخل. على ما كنوضوا، غنرجع معك واحد، ما كنوضوا واحد بعض الجمهور كيضرب في الامن. هذاك الامن راه ما الصباح هو لابس الصباط ديالو باش يديك يخوي لك الطريق ويدخلك لل terrain ويرجعك عند والديك. هذا الجزاء ديالو هو نضربوه. انا ضد هاد الاعمال الشغب. انا رجاوي كنموت على شي حاجة سميتها الرجاء، اول حاجه. وثاني حاجه، راه هذاك الجمهور راه كبير وعالمي بزاف على دوك اللعابه، حيت زنيتي بزاف على دوك اللعابه، حيت دازوا الرجالة في اللعابه اللي دازوا ديال بصح، راه لعبوا بالدم ديالهم وفرق عليهم النيوف ديالهم ولعبوا. ماشي واحد داير ليا ترطيبه وجا باغي يتصور على جمهور على قدو. راه جمهور كيضحي بالغالي والنفيس على قبل الرجاء، راه مسو في اي حاجة وما مسوش في الرجاء. هذه الريا كان مشات ضحيه، الله يرحمها، مشات ضحية ب salaire ها تبارك الله، بخدمتها وواعيه وقاريه، ومشات ضحيه. هذا الشيء كنتمناو من الله ينقص هذا الشيء. وكازا ايفنت لا ما قاداش عند terrain تقدم استقاله. ومن هذا المنبر، الحاج الهدراوي ولا البدراوي ولا الهدراوي، سير حط سويرتات اللي مسيرينك، جرهم وديرهم في البرويطه، حيت حتى برويطه تا وياهم، وجرهم وسير. وديما ديما رجاء وعاش الملك، والله يرحمها والله يغفر لنا.